مرة بنعيط وبنصرخ رح تفكرونا ختام، شو شايفيننا اخوة شي؟ هالمرة رح احكي على رواق لانه اللي عم نقوله بده يصير. مرة الماضية سكتنا للنواب. هيدا مثل زبيدة سرا. ورقة بيضاء. لعبتوا معي اول مرة سكت لكم، بيقولوا الثالثة ثابتة، نحن معنا الثانية ثابتة حبيبي، قلبي مليان منكم، انا ما بتعاطى انا وتينا لا سياسة ولا دين ولا جنس لا سمح الله، ولكن هيدا موضوع وطني، نحن ما بنستقيل من مهمتنا الوطنية. قانون الانتخاب اذا ما صار يعني بدكم تجددوا لحالكم، بتقيم من جيبي وبتحط بجيبي، وانيس زبيدة وتينا زبيدة بدهم يسكتوا لك. عودة الدواليب صار معي وجع ظهر وانا جمع بربهم. هو ديسك هو شوف ما عاد شي زي حطلت خرزة، كميون ورا كميون بعد قدر عم يتمرى بدهم يصيروا. عودة الدواليب بدهم يفرجوكم حجمكم. اذا بنهار الجلسة مش رح تتذكروا شو عم بقول وتخافوا مني. لا نتعاطى السياسة وحياة اولادي الثلاث ومرتي، ما بعرف مين من المسؤولين له مصلحة بالقانون ومين ما له. سبولي سبوا لتينا، ما حدا يحكي سياسة بهال post. معكم تينا زبيدة، واكيد كلكم بتعرفوا الشاعر انيس زبيدة، وبتعرفوا انه نحن ما بنلعب ابدا. ومثل ما انكم شايفين حوالي في دواليب، هودي جنى العمر جمعناهم ليجي النهار يلي نعوزهم فيه، واجا هيدا النهار. نحن بدنا نهدد كل النواب ونقول لهم اذا ما بيعملوا قانون انتخابي يخلصوا البلد ويريحونا، هودي دواليب بدنا نستعملهم، رح يكونوا مفاجأة الايام الجاية بتخبركم عنها. وبدي اقول لكل شخص حابب يدعمنا بالدواليب ممكن يقدم لنا دواليب ويتواصل مع الشاعر انيس زبيدي. نحن عم نهدد بالدواليب ولكن تحت سقف القانون، نحن من بطن امنا تحت سقف القانون، ما حنقول شو حنعمل. يعني شو عم تعمل هون؟ انت شو عم تعمل؟ جبت كميون جديد دواليب بعد ما نمشيها، انت شو عم تعملي؟ يا عمي انا كمان جبت كميون قبلك، هلا بعدني واصله. تمام، يلا هلا بساعدك. ورم الدولاب وغاب، رجع ووقف عالباب، ورم.